مصطفى شلبي وحسام اشرف. بهتف كلمة بسبع حروف بالسكان. قبل ما ابدا في اي حاجه، دي صفحه قناه الاسماعيليه اللي كانت بتشيل ال6-1 فجالك الرد. تخيل بكل الظروف وكل اللي احنا فيه، احنا تاني الدوري، هداف الدوري عدي الدباغ ب7 جوان. مفيش حاجه تتقال، مفيش حاجه تتقال. عندي تحت متساوي المركز التاني مع بيراميدز، والاهلي تحتيه وفوقيه سيراميكا كليوباترا. لو انا اللي كسبت الماتش الجاي هيبقى فرق بيني وبينها نقطه، وهي كده كده اصلا الماتش اللي جاي اللي بعده هتلاعب بيراميدز، فاي اساسا النتيجه هتبقى لصالحي. بس انا عايز احكي عن ماتش الزمالك وكهرباء الاسماعيليه. من قبل اساسا يا جماعه ما يبدا الماتش وانا عارف ان كهرباء الاسماعيليه هتسجل جولين 3، لان اساسا هي هجومها قوي جدا دفاعيا، وفي الحارس مفيش ابيض. فعشان كده هم قبل الاخير في الدوري. يعني هم لما لعبوا الاهلي جابوا 3-2، الاهلي جاب 3 وهم جابوا 2، وكانوا هيكسبوا اساسا الاهلي. فاهم فكره؟ هي قناه الاسماعيليه عندها هجوم جبار، بيطلعوا يجروا بس. هم من نص الملعب لحد الهجوم هم كلهم قدام عشان يسجلوا جوان. دفاعيا مفيش، في مساحات رهيبه جدا واخطاء زي اللي انت شفتها واللي انا هقولها لك بالظبط. انت هتشوف الاحصائيات بتاعه قناه الاسماعيليه، جابت 15 جون في الدوري. وعلى فكره ده رقم كبير قوي ان تجيب 15 جون، بس دخل فيها كام؟ دخل فيها كتير قوي. فهي دي دايما قناه الاسماعيليه دي اللي بتعمل كده. عندهم مساحات كبيره وشاسعه، انت شفتها في ماتش الزمالك اهو، واخطاء يعني غريبه قوي خلت ان احنا نجيب فيهم 5. ودي حاجه الصراحه ضايقتني جدا، ان انا جيت شفت من الزمالك ان انا ما عدتش استغل الفرص. هتقول استغل الفرص؟ انت جايب 5. اقول لك استنى بس، أنا قصدي مش استغل الفرص بتاعت الاخطاء المباشره، قصدي المساحات. انا يا جماعه انا عندي اللعيبه بطيئه، اللعيبه مش قادره تجري. انا راجل المباراه اللي هو احمد شريف. انا بالنسبه لي انا باللي انا شفته احمد شريف وحش قوي، وحش قوي. بس هو جاله كورتين 3-4 المفروض ان هم سهلين، فجاب خلاص بقى راجل مباراه. فهي دي الفكره، ان هو بغلطه غلطتين 3 فجاه مره واحده هو بقى راجل مباراه، مع انه وحش جدا، مع ان اللعيبه معظمها بطيئه، مع ان محمد اسماعيل، ان انا كنت دايما هو محمد اسماعيل لاعب جامد جدا. فكرته من اول، حتى هو في الدفاع من اول ما جه هو بطيء، دي المشكله بتاعته. فعشان كده لازم اكون موقفه دفاع. كنت لازم اجيب يوسف الفرنسي انزله كديفندر وهو مدافع. ليه؟ ان انا شايف يا جماعه سيد اسامه ما بيعرفش يلعب. سيد اسامه عنده حته امكانيات، بس هو ما عندوش اساسيات الدفاع. ما عندوش اساسيات الدفاع، مفيش. الونش يا جماعه، انا كل مره بس على المعلق الونش. يعني انا دايما بقول ايه؟ الكره دي بتاعت سيد اسامه اللي هي الونش، الكره دي بتاعت سيد اسامه اللي هي الونش اللي كان شايله. فجي الجول الاول فجاه مره واحده هو ما يعرفش يغطي. يعني انت ما تعرفش تحجز، يعني انت ما عرفتش تحجز. ففجاه انت مره واحده وانت بتحجز رحت راح فالت كده وواقع، وراح جه الجول الاول. وده اللي خلى بقى ايه الناس تقلق، وان بقى ايه سيناريوهات الزمالك اللي احنا كلنا عارفينها تيجي في ماتش ايه اللي انت اساسا حسام اشرف خسر بيراميدز ومصطفى شلبي خسر الاهلي، او تعادل مع الاهلي، والتعادل بتعمل خساره. بس الحقيقه انا عايز اشيد في اول 10 دقايق من الزمالك. ضغط شديد، واقسم بالله العظيم انا شفت اول 10 دقايق هي احسن 10 دقايق شفتها في الزمالك. اول 10 دقايق دول فرص انا قلت خلاص، انا قلت الزمالك يعني كسبوا 5-2. انا قصدي يا جماعه عشان بس الناس تفهمني، ان انا عايز الزمالك وبيجيب جوان من فرص من ايه، من جمله تكتيكيه. يعني ده باصه، ده رفع، ده عمل، ده سوى. ماليش مثلا غلطه من الحارس فجت جون، ماليش مثلا ايه ان الدفاع غلط فجت جون، فاهم؟
انا عايز جمله اشوفها. فهي المشكله ان اللعيبه بطيئه بس عندهم تناغم، عارفين يباصوا ازاي، عارفين يعملوا ازاي. فانا انبسطت من الموضوع ده. وبعد العشر دقايق فجاه الاقي قناه الاسماعيليه فجاه مره واحده مسكت هي الكوره. احنا بقى ابتدينا ان احنا نرجع شويه. فانا جالي ايرور. يا جماعه انت كنت ماسك الماتش، انت في اول 10 دقايق كنت المفروض تجيب جولين 3 في اول 10 دقايق. يعني انت اصلا كان في جون ضاع واساسا من فرص وبتاع، انت المفروض تجيب جونين. ده في اول 10 دقايق فجاه لقيت مره واحده قناه الاسماعيليه هي اللي ماسكه الماتش. فجاه جه غلطه من الحارس محمد اسماعيل حطها براسه، نصر المنسي الاسطوره العالمي الجبار الفحل. يعني شعر لازم القيه على نصر المنسي. ده اللي كان هيتباع للاتحاد والمصري. نصر المنسي، نصر المنسي اللي هو اساسا بالنسبه لي وبيخلص ماتشات. نصر المنسي عطى الاسيست لاحمد شريف. احمد شريف اساسا وحش قوي قوي، ما بيعرفش يعمل حاجه. وفي حاجه يا جماعه لازم، انا بتقرف منها بقالنا 3-4 ماتشات، حته عرضه الماتش. يعني احنا دايما لازم نشوف ونعرض عرضه الماتش. عرضه الماتش بتاعت ادم الكايد، الكوره بتاعت بتروجيت، الكوره بتاعت المصري، ودلوقتي الكوره بتاعت امير ايمن عبد العزيز. اللي انا اساسا بشوف ان امير ايمن عبد العزيز مهاجم جامد قوي. فاستغربت وكنت زعلان قوي من صفقه عمرو النصر لعمرو النصر. انا بالنسبه لي امير ايمن عبد العزيز مفيد قوي، لقيته مفيد قوي وافيد بالنسبه لي من عمرو النصر. يعني ده مثلا المهاجم الرابع بتاعك، ده المهاجم اللي اولا هيستحمل ان هو يبقى رابع وهيبقى مبسوط جدا. وثانيا هو لعب كويس. يا جماعه شفتوا معاه ان هو رقص، خد الكوره من ناحيه الوينج راح رقص وعمل وشاطها جت في العارضه. طب ده يا جماعه يبقى الخامس. انا اصلا قلت ان راح اعاره، يعني انا قلت ان راح اعاره ومحدش عارف والله العظيم. قلت راح بقى اي حته، راح مثلا فتره معايشه اي حاجه. لقيته جه فانبسطت جدا. قلت اخيرا يعني امين ايمن عبد العزيز ده كان ايام ايمن الرمادي، ده كان كويس جدا وكان بيلعب وكان بيعمل اسيستات وبيعمل، كان جامد وكان بيعمل حاجه. وانا شايف منه حاجه. يعني ده يعني امين ايمن عبد العزيز ده لو طلع اعاره انا بقول لك هيكسر الدنيا، هيكسر الدنيا. وهيجيلك مصطفى محمد الجديد، او انا بحبش اقول بقى ده مصطفى محمد ده بتاع. هتلاقيه مهاجم جامد، هتلاقيه مهاجم ينفع يبقى اول وتاني. استغربت ان هو مبقاش موجود خالص لحد ما جه معتمد جمال وحطه وشفته واثبت لي ان هو لسه جامد. فيا جماعه احنا كسبنا الماتش كان حلو قوي، لكن باخطاء مباشره قوي من الدفاع. ودايما انا بقول قناه الاسماعيليه دي دفاع شوربه، زي دفاعنا بالظبط شوربه. يعني دفاعنا زي دفاع احمد الخضري ما قدمش حاجه دفاعيه، محمد ابراهيم ما قدمش حاجه دفاعيه، السيد اسامه زي ما انت شفت في الجول الاول غلط. فما فيش اساسا من اللعيبه دي. يعني احمد الخضري دايما انا بشيد بيه وشايف ان هو كويس وعنده حاجه. بس انا ما ينفعش يا جماعه ان انا في ماتش دوري ان انا احطه اساسي واقول له شوف انا يا جماعه انا غايب عندي 15 لاعب، 15 لاعب غايب، 15 لاعب مش موجود معايا. انا مش عارف اعمل ايه. ودي حاجه ضايقتني قوي ان انا ليه استغنيت عن دونجا. هيجي تقول عن 30 سنه وبتاع، ليه ما سويتش عنه في الصيف؟ سوري يعني، طب ما تاخده في الصيف. طب في الصيف بيع اللي انت عايز تبيعه، انا مش هقول لك اي حاجه، بس عوضني بيه بقى كده بقى تفتح الكيت بقى باذن الله. بس ايه لما انك تبيع في الشتاء واحد زي ده، واحد زي دونجا، واحد بالنسبه لي ان هو كان هيبقى سبب الاساسي لو احنا باذن الله خدنا بطوله. هو دونجا ده هيتحط من اسماء الناس الاساسيه اللي جابت لنا البطوله دي. ونيجي على فقره التقييمات. محمد صبحي الذي اختبر، بقالي حلقين بقالي ماتشين بقول ايه ما اختبرش، اللي اختبر وطلع حمار ما صدش غير كورتين.
كوره الصراحه كانت حلوه ودخل فيها جون، ودي اللي هتاخد عليها 2 من 10. انما الحاجات التانية مفيش، صفر، ما عملتش حاجه. بتلعب الكوره يعني مفيش لعب الكوره اساسا، ما كناش من المضغوطين يعني، بس انت مفيش. انا بالنسبه لي يا جماعه لازم يرجع عواد. عواد مهما كان ايه هو لازم يرجع، هو لازم، هو الحارس الاساسي، هو اللي بيعرف يصد، هو اللي بيعرف يعمل. انا بالنسبه لي بطمن لما الاقي عواد. محمد صبحي ما بطمنش، واي كره بتشوط عليه يقعد يزعق ويقعد يتك يقعد يعمل كده. انت عايز ايه؟ لا احنا مش عايزين كده. انا مش كل كره هتشوط عليك عليك بتقعد تزعق وتصوت ان الكره اتشوطت. محمد ابراهيم كان سيء قوي دفاعيا، بس انا الحمد لله لقيت باك بيعرف يرفع. لقيت باك بيرفع، مش يعني رفع، جرب يرفع، جرب ان هو يرفع، وجرب ان هو يعمل، جرب. دي انبسطت منها قوي. ده اللي كده هديك كده ايه 5 من 10، عشان انت كنت سيء دفاعيا بطريقه. هو اي حد كان وينج بيعدي عادي. والكوره اللي دخلت بتاعت سيد اسامه سابها. يا حبيبي استخدم رجلك الشمال، استخدم رجلك الشمال، انا زهقت. استخدم رجلك الشمال، ليه تشلني كده؟ رجلك الشمال يا حبيبي استخدمها. عندك الونش 9 من 10، سيد اسامه 0، احمد الخضري 5 من 10، جرب الحمد لله انه يرفع. عندك عندك محمد اسماعيل كان بطيء وتايه. انا اديله 4. هو كان تايه يعني، مش عارف، هو حاسه في حاجه، كان منغوش اول ماتش ده. بس انا طبعا مش هقدر احاسبه ان محمد اسماعيل ده هو ده مش مركزه مدافع. احمد حمدي برجوع، وعلى فكره كان عامل كور وعامل بتاع، بس هو ايه لسه ما رجعش لاحمد حمدي اللي احنا عارفينه. بس كان كويس، كان اديله 6 من 10. كان بيعمل كور، كان كويس. وكان انا بالنسبه لي يا جماعه ادم الكيد لما كان بيلعب 8 هو كان موزع الملعب قوي. بالنسبه لي ادم الكيد 9 من 10. لاعب جامد يا جماعه، لاعب جامد، ولاعب لما تديله مساحات اعرف ان هو هيعمل لك حاجات. مع انه ما جابش جون ولا عمل اسيست، بس هو كان جامد. بس انا بشوفه في كل حته في الملعب، بس انا بشوفه ان هو بيقعد يبص ويعمل ويوزع هدايا. ادم الكيد عالمي. كده فاضل لنا الهجوم. احمد شريف اللي جاب جونين ومفروض فيه اسيست بتاع عضاء الدباغ. 5 ان جبت جونين واسيست. 5. مش هتكلم 5. راس الحرب عضاء الدباغ 7 من 10 عشان هو بقى هداف الدوري منفردا من غير ضربات جزاء. هدافين الدوري اللي كانوا موجودين وجايبين ضربة جزاء، زي مثلا صديق جولا جايب 1، زي صلاح محسن جايب 2. صلاح محسن وتريزيجيه جايب ضربتين جزاء. فهو من غير ضربات جزاء هو السابع، هو جايب 7 جوان، الاول هدافين الدوري. فعالمي يا ابني والله. ناصر منسي 10 من 10 من غير كلام، انا ما اقدرش اتكلم عليه. انا لساني ده يتضرب بالجزمه لو اتكلمت عليه. ومتنسيش يا صاحبي الاشتراك، لايك. السلام